Mes chers élèves, bonjour. J'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire une nouvelle leçon. Séquence 2, négocier le projet. Page 10. On va commencer. Séquence 2. Négocier le projet. مناقشة مشروع. Je lis silencieusement le texte suivant. يعني غادي نقراو بتأني هذا النص هذا. Édito de Yann Arthus Bernard. فعندنا pourquoi cette exposition؟ لماذا هذا المعرض؟ Ces années passées à survoler la Terre, à photographier l'homme et ses traces m'ont transformé. بمعنى لقد غيرتني هذه السنوات من الطيران فوق الأرض، à survoler la Terre, à photographier l'homme، وتصوير الإنسان وخطواته. Du haut de l'hélicoptère, je suis souvent pris d'un sentiment d'urgence. Comment faire prendre conscience au plus grand nombre que nous sommes chacun responsable personnellement de notre terre؟ الشرح ديال هاد la partie هادي وهو غالبا ما ينتابني شعور بالإلحاح. كيف يمكننا جعل، السؤال المطروح وهو comment faire prendre conscience au plus grand nombre que nous sommes chacun responsable personnellement de notre terre؟ يعني كيف يمكننا جعل أكبر عدد ممكن من الناس يدركون أننا مسؤولون بشكل شخصي عن أرضنا. يعني هنايا هذا الكاتب هذا تيتساءل، يعني طرح واحد السؤال هو كيفاش يمكن لنا اننا نجعلوا واحد العدد كبير من الناس انهم يعرفوا بان هاد الارض هذه مسؤوله منا، من حيث انها خصها ما تلوثش، ما يوقعش ليها بزاف ديال الكوارث. يعني هنا تنهضروا على الموضوع ديال حاج ديال l'environnement، البيئه. يعني كل تصرف من التصرفات ديالنا فرحنا تيساهم اما بصفه او باخرى بالتاثير على البيئه. اذا كان هذا هو السؤال المطروح في الفقره الاولى: comment faire prendre conscience au plus grand nombre que nous sommes chacun responsable personnellement de notre terre؟ كيف ما شرحت لكم، السؤال اللي كان مطروح: كيف يمكننا جعل أكبر عدد ممكن من الناس يدركون أننا مسؤولون بشكل شخصي عن أرضنا؟ أمر. Pourtant, lorsque j'ai entendu parler du développement durable pour la première fois, il m'a semblé que c'était une notion abstraite, absente du terrain et très éloignée de mes préoccupations immédiates. شنو تتعنى هذه الفقرة هذه؟ ف pourtant وهي ومع ذلك، عندما سمعت، lorsque j'ai entendu parler du développement durable، عندما سمعت لأول مرة عن التنمية المستدامة، التنمية المستدامة وهي développement durable، pour la première fois، لأول مرة، بدا لي أنها فكرة مجردة، غائبة عن الميدان وبعيدة عن اهتماماتي المباشرة. اهتماماتي المباشرة هما mes préoccupations immédiates. Aujourd'hui, je sais que cette expression porte en elle un grand humanisme. بمعنى اليوم أعلم أن هذا التعبير يحمل في طياته نزعة إنسانية عظيمة. Un grand humanisme. Être écologiste, c'est avant tout respecter l'autre. يعني قبل كل شيء وهو احترام الآخر. J'ai rencontré des scientifiques qui m'ont appris qu'en malmenant notre planète, l'avenir du vivant était en jeu. J'ai pris conscience que pour une grande partie de l'humanité, la première préoccupation est de se nourrir, soi et sa famille, et que j'étais un privilège. غادي نحاول نشرح لكم هاد la partie هادي كامله. فاليوم يعني aujourd'hui, je sais que cette expression porte en elle un grand humanisme. أعلم أن هذا التعبير يحمل في طياته نزعة إنسانية عظيمة وهي grand humanisme. Être écologiste، شنو هي être écologiste؟ أن تكون من دعاة حماية البيئة. يعني être écologiste وأن تكون واحد الشخص من الناس اللي تيدعو إلى حماية البيئة. Avant tout respecter l'autre، يعني قبل كل شيء خصك تحترم الآخر أو الآخرين. J'ai rencontré des scientifiques qui m'ont appris qu'en malmenant notre planète. التقيت بالعلماء الذين علموني. أنه من خلال الإساءة إلى كوكبنا، يعني malement notre planète، أننا إلى أسأنا إلى هذا الكوكب ديالنا، l'avenir du vivant était en jeu، يعني المستقبل ديال الكائنات راه على المحك أو لا في خطر. J'ai pris conscience que pour une grande partie de l'humanité, la première préoccupation est de se nourrir soi et sa famille et que j'étais un privilégié. فهاد العبارة هذه شنو تتقول؟ انني وليت نعرف ان مستقبل هنايا الكائنات الحية على المحك، وادركت كذلك بان جزء كبير من الناس او من البشرية كان الاهتمام الاول ديالهم وهو اطعام الانفس ديالهم، يعني se nourrir هما الاولين، وكذلك اطعام العائلات ديالهم، وانني كنت شخصا متميزا، privilégié. كيفاش كان شخص متميز؟ انه كان هو تيفكر داك التفكير على قبل انه يحافظ على البيئة ودائما تيفكر فيها، ماشي بحال يعني الكثير من الناس، بزاف ديال الناس، جزء كبير منهم اللي كان الاهتمامات الاولى ديالها وهي انهم يغديو الانفس ديالهم ويغديو la famille ديالهم، يوجدوا لهم يعني الاكل والشرب، ما تيفكروش بالبتة بالبيئه. Amour, je passe. Chaque rencontre a été pour moi un enseignement. Tous ces hommes ont été mes professeurs. Grâce à eux, j'ai compris que chacun de nos actes quotidiens est important. Chaque rencontre a été pour moi un enseignement. يعني كان كل اجتماع درسا بالنسبة لي. Tous ces hommes ont été mes professeurs. يعني كل هؤلاء الرجال كانوا أساتذتي. Grâce à eux، بفضلهم، فهمت أن كل عمل من أعمالي اليومية، يعني les actes quotidiens، est important. عرفت أن كل عمل من أعمالنا اليومية فهو مهم. Si je déverse un produit toxique dans mon évier, il rejoint une rivière, puis la mer, et de là, il peut polluer n'importe quel continent. بمعنى إذا صببت منتجا ساما في حوضي، يعني si je déverse un produit toxique، toxique وهو يكون سام، واحد ال produit يكون سام، فإنه ينضم إلى النهر، يعني تيمشي لينا، il rejoint une rivière، تيمشي النهر، وكذلك تيمر لنا إلى البحر، ومن هناك يمكن أن يلوث أي قارة، ممكن أنه يلوث لنا أي قارة. Si j'achète du café du commerce équitable, je décide d'aider des gens à vivre autrement. Au fil des jours, des gestes simples sont devenus évidents et gratifiants car ils donnent un sens à chacun de mes actions quotidiennes. C'est pourquoi ces expressions parlent du monde entier. الشرح ديال هاد la partie هادي وهي يعني si j'achète du café du commerce، اذا اشتريت يعني واحد القهوه، قررت مساعدة الناس على العيش بشكل مختلف. على مر الايام اصبحت الايماءات البسيطة واضحة ومجزيه لانها تعطي معنى لكل من افعالي اليوميه، يعني de mes actions quotidiennes، تعطينا واحد يعني معنى لكل من الافعال اليوميه. لهذا السبب، c'est pourquoi cette exposition parle du monde entier، يعني لهذا السبب يتحدث هذا المعرض من جميع أنحاء العالم. Le développement durable ne peut pas être limité au territoire personnel de l'environnement immédiat. يعني الشرح ديال هذه العبارة هذه أنه لا يمكن أن تقتصر يعني هذه التنمية المستدامة على الأراضي الشخصية للبيئة المباشرة. Le développement durable، كيف ما سبقت شرحتها، وهي التنمية المستدامه، ما يمكنش انها تتقتصر لنا على الاراضي الشخصية للبيئة المباشره، يعني الاراضي الشخصية للبيئة المباشرة وهي au territoire personnel de l'environnement immédiat. Il est international par nature. Toutes ces années, j'ai reçu un cadeau, des images magnifiques. Aujourd'hui, mes photos ne doivent servir qu'une chose: aider à cette prise de conscience. Je veux les offrir comme autant des présents que j'ai reçus. بمعنى أنه لا يمكن أن تقتصر التنمية المستدامة على الأراضي الشخصية للبيئة المباشرة، يعني على الأراضي الشخصية للبيئة المباشرة، فهي ذات طبيعة دولية. Il est international par nature، عندها واحد الطبيعة اللي هي دولية. دولية. كل هذه السنوات تلقيت صورا رائعة كهدايا. يعني toutes ces années, j'ai reçu un cadeau, des images magnifiques. يعني كل هذه السنوات تلقيت صورا رائعة كهدايا. اليوم يجب استخدام صوري لشيء واحد فقط، وهو للمساعدة في هذا الوعي. الوعي ديالاش اللي تيتكلم عليه الكاتب هنا؟ يتكلم على الوعي اننا خصنا نحافظوا على l'environnement، على البيئه. يعني اريد je veux les offrir comme autant de présents que j'ai reçus. يعني اريد ان اقدم لهم اكبر عدد ممكن من الهدايا التي تلقيتها. C'est aussi très valorisant de retrouver mon travail dans toutes les écoles. Mais de la même façon qu'il m'a fallu des professeurs pour donner un sens à mes images. كما أنه من المفيد جدا أن تجد عملك في جميع المدارس. C'est aussi très valorisant de retrouver mon travail dans toutes les écoles. يعني كما أنه من المفيد جدا أن تجد عملك، وفرحان أن العمل ديالو وصل لجميع المدارس. ولكن mais de la même façon qu'il m'a fallu des professeurs pour donner un sens à mes images. ولكن مثلما كنت بحاجة إلى المعلمين لفهم صوري. Ces expressions ont besoin de la pédagogie et du savoir des enseignantes. J'espère qu'elle sera un bon outil pour mieux faire comprendre ce qui est le développement durable et peut-être pour donner aux enfants l'envie d'aller plus loin. فإن هذا، يعني هذا المعرض، يحتاج إلى علم أصول التدريس ومعرفة المعلمين. آمل أن تكون أداة جيدة لزيادة فهم ماهية التنمية المستدامة. يعني j'espère qu'elle sera un bon outil pour mieux faire comprendre ce qui est le développement durable. ما هي التنمية المستدامة؟ وربما لجعل الأطفال يرغبون في المضي قدما. يعني pour donner aux enfants l'envie d'aller plus loin. يعني من أجل أن الأطفال يوليو يبغيو أنهم يرغبون في المضي قدما. اذا كان هذا هو الشرح ديال النص ديالنا édito de Yann Arthus Bertrand. فهذا شرح مفصل، يعني فحاولوا انكم تقراو هذا النص هذا قراءة متأنية، توقفوا على les mots difficiles، كلمات صعبة، وتشرحوها وترجعوا على فيديو، ان شاء الله تعالى غتلقاوه له شرح كامل. اذا غادي نواصلوا la séquence deux, négocier le projet, page 11. Je découvre le projet، يعني نكتشف المشروع. Je lis silencieusement le document. نطلب اننا نقراو بتأني النص ديال la page 10, édito de Yann Arthus. سبق لي انني قريته معكم وكذلك شرحته يعني بالتفصيل الممل. غادي نمروا الى واحد. اولا j'entoure la bonne proposition، يعني غادي نختار الاجابه او الاقتراح الصائب من بين هاد ثلاثه الاختيارات اللي عندنا. Ce document est une lettre, un éditorial, un poème. دوم اننا شفنا ال titre ديالنا هو édito de Yann Arthus، اذا حنا تنتكلموا هنا على un éditorial. اذا غادي نمروا لثانيا. بالنسبه لثانيا، je relève، استخرج تيتا le nom de l'auteur، اسم الكاتب، le nom de l'auteur، اسم الكاتب. B, le sujet traité dans le texte، الموضوع الذي تم مناقشته في النص. شنو هو الموضوع اللي تم المناقشه ديالو في هذا النص هذا ديال édito de Yann Arthus؟ نمروا الى C, les personnes visées، هم الشخصيات المقترحه في هذا النص هذا. شكون هما هاد الشخصيات المقترحه؟ بالنسبه ل D, le souhait de l'auteur، عندك هدف ديال الكاتب. شنو هو الهدف ديال الكاتب من هذا النص اللي درج لينا؟ اشنو هو الهدف نتاعو؟ اذا غادي نمروا للاجابه على هذه الاسئله، اجابه مكتوبه. اذا غادي نمروا la correction. عندنا petit a، وغنمشي اولا j'entoure la bonne proposition. فكيف ما سبقت شرحت لكم، فاننا غادي j'entoure la bonne proposition. La bonne proposition من بين هاد الاقتراحات الثلاث وهي un éditorial. اذا كان الجواب هو un éditorial، غتكتبوا هذا. Je relève، يعني غادي نستخرج petit a, le nom de l'auteur، اسم ديال الكاتب Jean Arthus Bertrand. بالنسبه ل B, le sujet traité dans le texte, l'exposition de Jean sur le développement durable. يعني l'exposition هو المعرض اللي دار هاد جون. Jean Arthuis sur على التنمية المستدامه. اذا المعرض اللي دار، هذاك العرض اللي دار كامل على حساب التنمية المستدامه، كان هذا هو ال sujet اللي اختاروا. بالنسبة ل C، les personnes visées، هذوك الشخصيات المقترحه، les apprenants ou les élèves، يعني هاد الفئة ديال المتمدرسه. نشوفو D، le souhait de l'auteur، يعني شنو هو الهدف ديال الكاتب؟ وهو انه يفهم التلاميذ اشنا هي التنمية المستدامه، faire comprendre aux élèves ce qui est le développement durable، انه يفهمهم اشنا هي التنمية المستدامه. كان هذا هو الهدف ديال الكاتب. اذا غادي نرجعوا الكتاب صفحة 11. Je prépare le projet، اقوم باعداد المشروع. كيف ما سبق لينا السنة الماضية وشرحت لكم، التلاميذ اللي هما متبعيني، فاي مشروع n'importe فتيطلب منا مراحل، يعني تيطلب منا اننا سنعملوا مراحل. L'appel de l'éditorialiste a été entendu، بحال اتصال ديال هاد l'éditorialiste، وهو الكاتب ديال هاد l'édito، a été entendu، يعني راه تسمع. اول حاجة في اعداد المشروع، اول حاجة وهي j'établis les objectifs، انني تنوضع الاهداف، اضع الاهداف، j'établis les objectifs avec mes camarades، مع الاصدقاء ديالي، و j'établis une liste des objectifs pour notre projet، وتندير واحد la liste اللي تنزل فيها جميع الاهداف ديال هذا المشروع هذا. 2. Je liste les démarches à suivre pour la réalisation de notre projet. خصني نسرد جميع الخطوات التي يجب اتباعها لتحقيق المشروع نتاعنا. فبالنسبه لثانيا، je liste les démarches، les démarches هما الخطوات، à suivre، اللي خصني نتبعها، pour la réalisation de notre projet. ثالثا، je liste les activités à réaliser individuellement puis celles que je dois réaliser avec mes camarades. فمطلوب مني كذلك في ثالثا انني نسرد هادوك الانشطة اللي خصني نعمل بها يعني فرديا، ثم كذلك خصني نسرد كذلك الانشطة اللي خصني ندير مع الزملاء ديالي. مرة نخدم فردي ومرة نخدم مع الجماعة في القسم. اذا غادي نعاود سؤال، je liste les activités à réaliser individuellement، يعني هنايا خصني نكون تنخدم فردي، et puis celles que je dois réaliser avec mes camarades، وكذلك خصني نخدم الانشطة مع الزملاء ديالي في القسم. رابعا، j'établis la liste des participants et des intervenants possibles à notre projet. Établir la liste des participants et des intervenants possibles à notre projet، يعني خصني نوضع قائمة بالمشاركين وكذلك بالمعارضين إذا كانوا يعني c'est possible à notre projet. 5. J'indique le type de correspondance que je dois utiliser pour communiquer de notre projet. يعني خصني نشير لجميع انواع المراسلات اللي خصني نستعملها pour يعني نتكلم على هذاك المشروع نتاعي. فبالنسبه لخامسا، خصني نشير الانواع ديال المراسلات اللي غادي نستعملها باش نتكلم على المشروع ديالي. اذا كانوا هادو هو الشرح فقط، شرح ديال جميع المراحل اللي خصكم تتبعوا باش نشوفوا ونملؤوا هاد la fiche هذا. Je conçois la fiche du projet، يعني أصمم ورقة المشروع. فعندنا هذا هو النموذج بحال ورقة المشروع، فمطلوب منكم أنكم تملؤوها. Avec mon professeur et mes camarades, je conçois la fiche du projet selon le modèle ci-dessous. يعني قال لك مع الاستاذ نتاعي وكذلك الزملاء اللي معايا في القسم، مطلوب مني انني نصمم هذه الورقة ديال المشروع ونملاها. هذه هي الورقة ديال المشروع. Titre du projet، titre du projet اللي هو عنوان المشروع، مطلوب منكم انكم تنزلوا عنوان ديال المشروع. Objectif du projet، كذلك الهدف من هذا المشروع اللي نتوما غادي تكلموا عليه. Démarches à suivre، الخطوات المتبعة في هذا المشروع ديالكم، كذلك غادي تنزلوها. Les activités، الانشطة يعني الموازيه اللي غادي تنزلوا فيها. Les intervenants، المتدخلون او لا يعني هذوك المعارضون. Les participants، اللي مشاركين معاك في هذاك ال projet. و les partenaires. عندنا كذلك هو داك الشريك اللي تيكون معاك مصايب معاك هذاك المشروع نتاعك. واخيرا عندنا les types de correspondance، يعني انواع المراسلات. فإذا لاحظتوا فانا هنايا شرحتهم لكم فقط، تنحاول اني نبسط على واحد الفئة اللي تطلب مني دائما انني نشرح لها بالعربيه. فبالنسبه للناس اللي تيتكلموا بغينا الفرنسيه، الفرنسيه، فالفرنسيه راه تيشرح الاستاذ اصلا في ال classe. حنا تنزيدو نبسطو هنايا في هاد يعني les sites ديال الانترنت، تنحاولوا اننا نبسطوا لواحد الفئة اللي هي تتكون ما تتلقاش يد المساعدة ولا تتلقى صعوبة في اللغة الفرنسيه. اذا تنحاولوا ما امكن اننا تنبسطوا. فهذا هو الشرح ديال هاد الورقة ديال المشروع اللي مطلوب منكم انكم تملؤوها. فغادي نمر النموذج ديال الورقة ديال المشروع اللي صايبت، فقط نموذج، ومطلوب منكم ان كل واحد فيكم غادي يصايب ورقة المشروع نتاعو. المشروع اللي غتكونوا تتكلموا فيه en général تيكون تيتكلم لكم على البيئه، يعني هذه الورقة ديال المشروع اللي غادي تملؤوها ضروري ما تتكون تيصب المحتوى ديالها على المشروع ولا الموضوع ديال البيئه. اذا غادي نمر باش نشوف معكم الاجابة مكتوبه. Titre du projet: Notre globe est engagé et nous sommes tous concernés. بمعنى عالمنا يضيع وكلنا معنيون أو مسؤولون. فهذا غيكون هو العنوان ديال المشروع. أما بالنسبة les objectifs du projet فهما sensibiliser les gens à la question de l'environnement et les inciter à entreprendre des actes écologiques. كيف ذلك؟ غادي نشرح لكم هذه العبارة. فبالنسبة ل sensibiliser les gens وهو توعية الناس بقضية البيئة، وكذلك les inciter à entreprendre les actes écologiques، وكذلك تشجيعهم على اتخاذ إجراءات بيئية. فهذا هو المقصود من la sensibilisation ديال على حساب هاد l'environnement، التوعية ديال الناس بقضيه البيئة والتشجيع ديالهم كذلك على اتخاذ الاجراءات البيئيه. Démarches à suivre، المراحل او الخطوات المتبعه: établir un plan de travail، rédiger une demande d'autorisation، se mettre au travail، rédiger des invitations. فبالنسبه ل établir un plan de travail وهي وضع خطه ديال العمل، rédiger une demande d'autorisation نكتبوا واحد الطلب ديال تفويض او السماح، se mettre au travail يعني كذلك ننطلقوا الى العمل، وعندنا rédiger des invitations نكتبوا دعوات. هادو بالنسبة للخطوات المتبعه. بالنسبة les activités: réaliser un film éducatif sur l'environnement، animer un atelier de recyclage، mener des campagnes de sensibilisation. فمطلوب لنا هنايا في l'activité هما نعملوا انشطه اللي كانت هنايا وهي انتاج واحد الفيلم ولا عمل واحد الفيلم éducatif توعوي تربوي بالنسبة للبيئه، animer un atelier de recyclage يعني نعمل واحد الورشة ديال متحركة لاعادة التدوير، وبالنسبة ل mener des campagnes de sensibilisation اجراء شركة او شراكة للتوعيه. فكانوا هادو هما الانشطة اللي تقدروا تعملوا في les activités. Intervenant: prof de SVT, un membre d'une association qui milite pour la préservation de l'environnement. يعني شكون غيقدروا يحضروا من المدعوون؟ الاساتذة ديال ال SVT، ديال la matière ديال sciences de la vie de la terre، وكذلك واحد العدد من المنظمات اللي عندهم يعني تيدعوا عندهم الدعوة للمحافظة على البيئه. بالنسبة les participants يعني المشاركين في هذا ال projet هذا غيكونوا les apprenants ou les écoliers يعني المتمدرسين، التلاميذ. Les partenaires غيكونوا les partenaires، les apprenants، les profs، le directeur، les associations، وكذلك ممكن ان يكونوا des parents. Les partenaires: les apprenants، les profs، le directeur، les associations وكذلك des parents. Page 12. J'établis et je signe le contrat relatif au projet. يعني أقوم بإعداد وتوقيع العقد المتعلق بالمشروع. أعيد، أقوم بإعداد وتوقيع العقد المتعلق بالمشروع. بالنسبة لنا خصنا نعمرو هاد البيانات هادو: nom et prénom يعني الاسم العائلي والاسم الشخصي، تينزلوا الاسم ديال التلميذ، اسم العائلي والشخصي نتاعو، classe القسم اللي تيقرا فيه، numéro d'ordre يعني الرقم الترتيبي. اللي عنده في الملف، وكذلك ال collège، المؤسسة اللي تيقرا ليها او تنتمي اليها. غادي نشوفوا: je m'engage à participer activement au projet de notre classe dont l'intitulé est. غادي نكملوا. اذا غادي نشوفوا كيفاش غادي نملؤوا البيانات ديال la page 12. J'établis et je signe le contrat relatif au projet. Nom et prénom: ملاك فاديلي فهدو، يعني غير اسماء مستعاره، ولكن نتوما غتكتبوا الاسماء ديالكم. Classe 3 année collégiale. Numéro d'ordre 35 35. Collège بن عبدون، يعني ممكن انكم تكتبوا الاسم ديال l'institut اللي تنتميو اليها. Je m'engage à participer activement au projet de notre classe dont l'intitulé est Notre globe est en péril et nous sommes tous concernés. ولا notre globe est en danger et nous sommes tous concernés. Ainsi, je dois entreprendre les actions suivantes. فهنايا هذا العنوان، كيف ما سبق لي وشرحت لكم، انكم خصكم تعمروا داك العنوان اللي كنتو déjà درتو على حساب le projet ديالكم. اذا غادي نمروا باش نشوفوا واحد النموذج ديال contrat كيفاش خصها تكون. اذا غادي نحاول ننزل لكم واحد النموذج مكتوب بطريقه جيده. نموذج ديال ال contrat: nom, prénom, adresse et classe. فمطلوب منكم انكم تعمروا هذه البيانات: الاسم الشخصي، الاسم العائلي، كذلك العنوان والقسم. Par la présent contrat que nous avons établi avec le concours de notre professeur de français. إلا كان عندكم أستاذ تكتبوا مسيو، تحطوا الاسم ديالو، مدام إلا كانت أستاذة تحطوا كذلك الاسم ديالها ولا le prénom. J'exprime mon désir de participer à notre projet de classe s'articulera autour de thème de l'environnement et qui s'attelera sur la première période de l'année scolaire 2021-2022. Je m'engage à œuvrer activement en vue de la réussite de projet et à respecter les règles instaurées par la classe pour garantir la bonne organisation et la conduite réfléchie du travail. Engagement, entente, entraide, responsabilité individuelle et collective, respect des différences. Lu et approuvé, signature. فهذا نموذج لواحد العقد او contrat اللي خصكم تنزلوا فيها الاسم الشخصي، الاسم العائلي، العنوان ديالكم وال classe، وتنزلوا نموذج اللي تيتكتب بحال هذا الشكل هذا، تدرجوا فيه الاسم ديال الاستاذه او الاستاذ اللي تيقريكم. Par le présent contrat que nous avons établi avec le concours de notre professeur de français, monsieur ou bien madame, j'exprime mon désir de participer à notre projet de classe s'articulera autour du thème de l'environnement et qui s'attellera sur la première période de l'année scolaire 2021-2022. Je m'engage à œuvrer activement au vu de la réussite sur projet et à respecter les règles instituées par la classe pour garantir la bonne organisation et la conduite réfléchie du travail. Engagement, entente, entraide, responsabilité individuelle et collective, respect des différences, lu et approuvé, signature. ضروري ما تنزلوا la signature في la fin. Page 13. 1. J'indique les outils que je peux utiliser pour communiquer et pour réaliser le projet selon les moyens disponibles. فالمطلوب مني هنايا أنني نشير إلى الأدوات، يعني j'indique les outils التي يمكنني استخدامها للتواصل ولتنفيذ المشروع. J'indique les outils que je peux utiliser pour communiquer، يعني التواصل، et pour réaliser le projet، وكذلك لتنفيذ المشروع، selon les moyens disponibles، حسب الوسائل المتاحة. Une page Facebook pour le partage avec mes camarades et pour faire connaître notre projet. يعني من بين les moyens disponibles عندنا اول شيء صفحه الفيسبوك لمشاركه مع رفاقي للدعايه للمشروع نتاعنا. اذا ممكن انني نستعمل الفيسبوك كوسيله للدعايه لهذا المشروع هذا. Un blog pour notre projet، يعني مدونه لمشروعنا. ممكن انني نستعمل الفيسبوك كما يمكنني انني نعمل واحد المدونه لهذا المشروع هذا. Un forum de discussion autour de notre projet، يعني ممكن انني نستعمل كذلك من بين les moyens disponibles انني نعمل منتدى ونناقشوا فيه المشروع ديالنا، يعني منتدى للمناقشه حول موضوع البيئه. Une page Padlet sur padlet.com pour partager mes activités et les faire évaluer. فهاد ال page ديال Padlet فهي صفحة لمشاركة الأنشطة التي يتم تقييمها، يعني pour partager mes activités et les faire évaluer، باش يتم التقييم نتاعها. Le PowerPoint ou autre logiciel pour présenter mes travaux، يعني ممكن انني نستعمل logiciel ديال PowerPoint ديال الرسم هكا، ou autre logiciel، ولا نستعمل برامج اخرى. لاش؟ يعني شنو الهدف من هذاك؟ الهدف لتقييم العمل نتاعي، من اجل تقييم العمل. YouTube et autres sites qui présentent la documentation، ولا نعتمد اليوتيوب او مواقع اخرى باش نقدم الوثائق او نعمل وثائق ونشكلهم على شكل فيديو وننزلهم في المواقع ديال التواصل الاجتماعي، في اليوتيوب. نعتمد كذلك les dictionnaires en ligne ou en papier، او لا نعتمد قاموس على الانترنت ou bien ورقي. Selon les remarques de mon professeur ou de mes camarades, j'établis la liste de contenu que je dois maîtriser. À la fin de chaque activité, une grille d'auto-évaluation rend compte de ces contenus. فهنايا عندنا وفقا لملاحظات الأستاذ نتاعي أو الرفاق، أقوم بإعداد قائمة ديال المحتويات التي يجب أن أتقنها. Selon les remarques de mon professeur ou de mes camarades، يعني وفقا لملاحظات أستاذي أو رفاقي، j'établis la liste de contenu que je dois maîtriser، أقوم بإعداد القائمة ديال المحتويات التي يجب أن أتقنها، يعني ضبطها أو أن أتقنها. À la fin de chaque activité، يعني في نهاية كل نشاط، une grille d'auto-évaluation rend compte de ces contenus، يعني كذلك خصني نقدم واحد الشبكة ديال التقييم الذاتي سردا لهاد المحتويات اللي نزلت. Je réalise des activités dans les contenus que je ne maîtrise pas pour développer mes compétences. كذلك تنقوم بتنفيذ أنشطة في المحتويات التي لا أتقنها. لماذا؟ لتطوير مهاراتي، pour développer mes compétences. Séquence 3. Rédiger une lettre pour demander une autorisation. في هاد la séquence هادي غادي المطلوب منا اننا نصيبو ولا ننشئو واحد الرسالة ديال طلب السماح او لا تفويض او لا الاذن. Activité lecture 1، يعني هذا النشاط الاول في هاد la lecture 1. Identifier les caractéristiques d'une lettre conventionnelle، تحديد les caractéristiques وهما المميزات او الخصائص ديال واحد la lettre، الرسالة اللي تتكون رسالة اداريه. Je lis silencieusement les deux lettres suivantes. غادي نقرا بتأني جوج ديال الرسائل اللي عندنا. فاول رسالة عندنا la lettre 1 هي هاد الرسالة اللي قدامنا، من بعد غادي نتعرفوا على الرسالة الثانيه. اذا دوم حنا فاتحين هاد la page هادي، اذا غادي نقراو la lettre 1. Lettre 1. Demande d'autorisation d'utiliser les locaux du collège. يعني طلب الرخصة لاستعمال المرافق ديال المؤسسة. فكان هذا هو العنوان ديال la lettre 1. اذا غنشوفوا هنا هاد les renseignements. اشرف الناصري، 33 rue كرامة، 30000 فاس، اشرف الناصري@gmail.com. هادو شنو تنسميوهم؟ تنسميهم في la lettre conventionnelle تنسميوهم les coordonnées ديال من؟ ديال l'expéditeur. L'expéditeur شكون هو؟ وهو المرسل اللي تيرسلنا الرساله. اذا هادو تيتسماو les coordonnées ديال من؟ ديال l'expéditeur. امور عندنا هنا فاس le 22 سبتمبر 2017. فعندنا هنايا le lieu، la date ديال من؟ ديال l'expéditeur. Le lieu et la date ديال l'expéditeur، ديال المرسل، المرسل ديال الرسالة هو اللي تيبعث الرساله. اما بالنسبة لهذا le titre هذا اللي عندنا فيه à monsieur le directeur du collège النور فاس، فهذا هو المستقبل، هذاك الشخص اللي تترسل له الرساله، المستقبل اللي تيتوصل بالرساله. اذا هو شكون؟ هو le destinataire. اذا عندنا هنا l'expéditeur، destinataire، lieu et date ديال لاش؟ ديال l'expéditeur، lieu et date de l'expéditeur. فهنا تعرفنا في اول شيء خصنا نعرفوا فين تيتموضعوا هاد. يعني هاد les informations كل بلاصه فين تتحط. فهنا اول شيء تنحطو العنوان و les coordonnées ديال l'expéditeur. تنمشيو على اليمين تنكتبو lieu et date ديال l'expéditeur. تنجيو ننزلو شويه ونجيو في الوسط وتنكتبو كذلك les coordonnées ديال هاش؟ ديال le destinataire. حتى لهنا نتمنى ان كل شيء يكون واضح. اذا غادي نواصلوا باش نشوفوا l'objet demande d'autorisation. فكان الموضوع وهو طلب رخصه، او نقولوا سماح او لا تفويض او لا اذن، كيف ما قلت لكم رخصه. عندنا هنا monsieur le directeur. شنو تنسميو هاد العباره هذه؟ وهي formule d'appel. ولا بد انكم تعرفوا هاد les termes هادو. Monsieur le directeur تنسميوها وهي formule d'appel. غادي نجيو لهاد الفقره هادي. Dans le cadre des activités culturelles organisées par notre établissement pour fêter la journée mondiale de la planète et au nom du club de l'environnement de notre collège, je sollicite votre autorisation pour accueillir quatre membres de l'association française Agir pour la planète qui animeront un atelier de recyclage pour les élèves de notre collège. Cette activité visait à sensibiliser les jeunes à la protection de l'environnement et l'importance de tri des déchets et du recyclage dans la préservation et la sauvegarde des ressources naturelles. Cet événement aura lieu le 22 avril dans la cour du collège. Je tiens à vous préciser que la participation à cette manifestation concerne essentiellement les élèves de la troisième année. Le nombre maximum de personnes attendues est estimé à 10. Vous trouverez ci-joint la liste des personnes mandatées pour assurer la bonne organisation de l'événement et leurs coordonnées. فعندنا من dans حتى لهاد la partie هادي وغادي نزيدو عليها هاد la ligne هذا: je reste à votre disposition pour tout renseignement complémentaire que vous jugeriez utile. فهنايا هاد la partie من هنا حتى لهنا تنسميوها le corps de la lettre, le corps de la lettre. اخر شيء عندنا هاد la ligne هذا: dans l'espoir d'une réponse favorable، يعني في انتظار واحد الرد ايجابي، je vous prie d'agréer, monsieur le directeur. يعني في انتظار واحد الرد اللي هو ايجابي، تنتمنى من سيادتكم monsieur le directeur l'assurance de ma considération distinguée. فهنا هاد العباره هذه تنسميوها formule de politesse. Dans l'espoir d'une réponse favorable, je vous prie d'agréer, monsieur le directeur, l'assurance de ma considération distinguée. هذه العبارة هذه تنسموها formule de politesse. دائما تتكون في الأخير ديال واحد la lettre هذه، و surtout تتكون في la lettre conventionnelle اللي هي إدارية. بالضرورة تكون إدارية، تتكون عندها واحد la formule de politesse. وأخير تنتلقاو واحد يعني le nom, le prénom et la signature ديال من؟ ديال المرسل. تلقاو le nom et le prénom، كذلك تنشوفوا واحد la signature ديال من؟ قلنا ديال l'expéditeur، المرسل. اخر شيء عندنا في هاد la lettre هادي كذلك عندنا pièces jointes. Les pièces jointes هما هادوك الوثائق المرفقه مع هذيك la lettre. تتكون عندنا la lettre مكتوبه وتيكونوا des pièces jointes، واحد الوثائق مع هذيك la lettre، تنسميهم les pièces jointes, liste avec coordonnées. فهذا en général الشرح ديال واحد la lettre اللي تكون lettre conventionnelle. Conventionnelle بمعنى واحد الرساله اللي هي اداريه، تتكتب بهذا الشكل هذا مع الاحترام. ديالاش؟ اعيد بعجاله اننا ضروري في هاد la lettre هادي اننا نكتبو هنايا les coordonnées ديال من؟ ديال l'expéditeur. نكتبو هنايا، غادي نبعدو نجيو يعني في الوسط ونخليو كيف ما تشوفوا هنا، تلاحظوا كاين l'espace وهكا، وتنهبطوا شويه باش نخليو نفس l'espace اللي كاين هنا تيكون هنا تقريبا، باش يكون هذيك الرساله ديالنا تتكون مكتوبه على احسن وجه. اذا هنا تنكتبوا les coordonnées ديال le destinataire، هنا تنكتبوا lieu et date ديال l'expéditeur، ديال المرسل، هنا المستقبل اللي تيتوصل بهذيك الرساله. تنجيو لهنايا تنكتبوا l'objet، الهدف من هذه الرساله هي demande d'autorisation، يعني طلب رخصة أو لا سماح أو لا تفويض أو لا إذن، سميوها كيف ما بغيتو. المهم هنا تنطلبوا واحد الرخصة. تنهبطو، تتكون عندنا ال formule d'appel. Formule d'appel اما monsieur le directeur ولا madame la directrice ولا، المهم تنشوفوا المر حنا باعتين لهاد الرساله هذه. هذا الموضوع اللي تيكون لداخل تيتسمى le corps de la lettre، le corps de la lettre. وقبل يعني ما تنختموا هذه الرساله ديالنا، ولا بد من اننا تنخليو واحد la ligne تنكتبوا فيه ال formule de politesse، واحد العباره اللي هي ديال الاحترام والتقدير. لمن؟ لانها رساله اداريه، تنكون راسلها واحد الشخص اللي هو كبر منا لا مكانة ولا هبة، فتيكون يعني تيخصنا، واجب علينا اننا نكتبوا واحد ال formule de politesse، واحد العباره ديال الاحترام والتقدير. اذا تيكون في الاخر la signature، الاسم وكذلك الكونيا ديال من؟ ديال l'expéditeur، وتنخليو la signature. الا كانت في حاله ما كاين عندنا les pièces jointes، يعني الوثائق اللي تنقدروا اننا نجوانيوهم مع هذيك la lettre، فتنكتبوا PJ، PJ، pièces jointes، liste avec coordonnées. من بعد ما شرحت لكم هاد la lettre هادي جيدا، فغادي نمر باش نشوفوا la deuxième lettre اللي كاين عندنا في la page 15. فعندنا هنايا la lettre 2، demande d'autorisation d'utiliser une image، يعني طلب رخصه لاستعمال واحد الصوره. فلاحظوا جيدا باش نشوفوا la comparaison ما بين هاد la lettre، ما بين la lettre 2 et la lettre 1. فعندنا هنايا فاس le 3 1 2018، وبالنسبة عندنا هنايا cher ami رشيد، salut، يعني مرحبا، je t'écris cette lettre pour te demander une faveur، يعني تنكتب لك هذه الرسالة من أجل أنني نطلب منك واحد الطلب. Cette année، هاد السنة، à l'occasion de la journée mondiale de la planète qui aura lieu le 22 avril، يعني هاد السنة بالمناسبة ديال اليوم العالمي de la planète qui aura lieu اللي غادي تحدد نهار le 22 avril، je compte réaliser un film éducatif intitulé، يعني بغيت نصايب واحد الفيلم اللي هو توعوي ومميز. علاش؟ على l'eau، source de vie، عندنا على الماء والمنبع ديال، لانه منبع الحياه، qui a pour but de montrer l'importance de l'eau et les risques de gaspillage de cette richesse، يعني اللي الهدف ديالو باش نبينوا الاهميه ديال الماء و le risque et les risques، يعني الاضرار ديال الضياع نتاعو، le gaspillage وهو ان نضيعوه ولا نهدروه هباء، de cette richesse، ديال هذا الغنى اللي هو الماء، sur la vie de tous les êtres vivants، يعني هاد المخاطر ديال الضياع ديالو على من؟ على جميع الكائنات الحيه sur la planète. Puis-je utiliser ta photo nommée، وغادي طلبت منك باش نستعمل هاد الفوتو ديالك اللي تتسمى désert، publiée sur ton blog، اللي انت يعني مروجها في ton blog. Mes photos souvenirs، اللي عندي دابا انا من بين التصاور ديالي و les souvenirs ديالي، je m'en servirai comme arrière-plan pour le montage d'une séquence vidéo، يعني طلبت منك انك تسمح لي باش نستعملها في هذا الفيديو الجاي نتاعي. فهنا كان طالب من الصديق ديالو باش يسمع له يستعمل واحد الصوره اللي هو déjà تيحطها في ال blog ديالو، باش يستعملها في واحد الفيلم ديالو éducatif، توعوي، على حساب ضروره ديال الماء والاهميه ديالو وكيفاش المخاطر ديالو على les êtres vivants على هاد ال planète. اذا عندنا كذلك merci d'avance، شكرا مقدما، à plus، اشرف. غادي نبدا معكم المقارنه ما بين la lettre الاولى اللي كانت lettre conventionnelle، lettre اداريه، وما بين هاد la lettre اللي نحكموا عليها انها lettre ديال اش؟ ديال يعني ديال الصداقه ولا amicale، ديال les amitiés. فهنا بالنسبه لينا حنايا déjà كانت عندنا يعني les coordonnées ديال l'expéditeur في la lettre conventionnelle، وعندنا les coordonnées ديال le destinataire. هنا لاحظتوا ما عندناش les coordonnées ديال من؟ ديال le destinataire. بالنسبه la date فراها موجوده في les deux lettres. اذا هنا تنشوفوا في la lettre amicale فما كاينش عندنا les coordonnées ديال. Le destinataire. L'objet, فهنا ما كاتبينش objet، فقط كاتبين salut. علاش؟ لانها ماشي رساله اداريه، ما محتاجينش اننا نديرو هاد ال politesse ديال demande d'autorisation, monsieur le directeur. يعني كلهم هاد العناصر هادو فتيتلاشاو الا ما كانش رساله اداريه. عندنا هذا تيتسمى le corps ديال la lettre، كذلك تيبقى le corps de la lettre. هنا عندنا merci d'avance، تتكون هذه يعني عباره ديال الشكر من صديق الى صديق. وهنا كذلك عندنا à plus، وهي واحد pièce jointe اللي كان هو joignait مع هاد الرساله ديالو، صوره باش يدرجها مع هاد la lettre ديالو. اذا غادي نشوفوا من بعد ما شرحنا les deux lettres، غادي نمروا للجدول ديالنا. Je complète les deux tableaux suivants à partir des deux documents en utilisant des phrases complètes. يعني غادي نكملوا هذا الجدول نتاعنا انطلاقا من هذه الجمل، وغادي نعمرو بجمل مفيدة، des phrases complètes. عندنا l'expéditeur. اشنا هو l'expéditeur؟ كيف ما شرحت لكم في الرسالات بجوج، ف l'expéditeur هو المرسل، الشخص اللي تيكتب لنا هذيك الرساله. Le destinataire هو الشخص اللي تيتوصل بالرساله، المستقبل للرساله. Le genre de relation qui unit le destinataire à l'expéditeur، يعني نوع العلاقة اللي تجمع ما بين المرسل والمرسل إليه. Date de rédaction des lettres، يعني la date وهو تاريخ تحرير هذه الرسالة. Lieu de rédaction des lettres، وكذلك مكان تحرير الرسالة. بالنسبة مطلوب منا أننا نحطوا هذه المعلومات لا بالنسبة la lettre الأولى، الرسالة الأولى اللي كاينة في ال page 14، ولا الرسالة الثانية اللي عندنا في la page 15. اذا الاجابه على هذا الجدول هذا كيكون كالتالي. اذا غنشوفوا الاجابه على الجدول المطلوب. عندنا la lettre 1, la lettre 2. L'expéditeur. L'expéditeur دائما تنعاود نكرر، وهو المرسل، المرسل اللي تيرسل الرساله. بالنسبه la lettre 1 فهو اشرف الناصري، بالنسبه la lettre 2 كان هو اشرف. Destinataire، بالنسبه la lettre 1, monsieur le directeur. غادي نشوفوا، نحاولوا اننا نكملوا اولا الرساله الاولى ثم نمر الى الرساله الثانيه. Le genre de relation qui unit le destinataire à l'expéditeur، يعني نوع العلاقه اللي تتجمع ما بين المرسل والمرسل اليه، وهي professionnelle، يعني ما بين l'élève وال directeur، ما بين التلميذ والمدير نتاعو. بالنسبه la date de rédaction des lettres، يعني la date، تاريخ تحرير هذه الرسالة، كان هو le 22 سبتمبر 2017، 22 سبتمبر 2017. Le lieu de rédaction des lettres، يعني مكان تحرير الرسالة، وهو فاس، le collège النور فاس. كان هادو هما les renseignements ولا هادو هما المعلومات اللي تيتعلقوا بالرسالة رقم 1. نمر إلى la lettre 2. L'expéditeur هو أشرف. Le destinataire، المستقبل أو لا المرسل إليه، وهو رشيد. Le genre de relation qui unit le destinataire à l'expéditeur، وهي يعني واحد العلاقة ديال amicale، ديال l'amitié. غنشوفوا la date de rédaction des lettres، كانت هي le 3 le mois 1 2018. Lieu de rédaction des lettres، كذلك المكان اللي تم فيه التحرير ديال هذه الرسالة، وهو فاس. نمر إلى السؤال الثاني. Deuxième question, je compare les informations sur l'expéditeur dans les deux lettres. فهنا مطلوب لنا المقارنة ديال les informations، المعلومات، على من؟ على l'expéditeur. L'expéditeur هو المرسل اللي رسلنا الرسالة. فاش؟ في هاد les deux lettres اللي عندنا. بالنسبة مطلوب لنا نحطو المعلومات ديالاش؟ Le nom de l'expéditeur، اسم المرسل اللي هو غادي ننزلوه هنايا، وكذلك الاسم، يعني الاسم العائلي والاسم الشخصي. L'adresse، كذلك العنوان، مطلوب لنا التليفون و l'adresse email وكذلك la signature. غادي نشوفوا la lettre الاولى ونشوفوا la lettre الثانيه. غنمروا للجواب، اجابه مكتوبه. La correction. بالنسبة le nom de l'expéditeur، في la lettre 1 وهو الناصري، في la lettre 2 غير موجود. Le prénom de l'expéditeur عندنا هو أشرف، la lettre 2 هو أشرف كذلك. L'adresse بالنسبة la lettre 1 هي 33 rue Karama، 30 000 فاس. بالنسبة l'adresse في la lettre 2 ما عندناش. تليفون كذلك ما عندناش، لا في la lettre 1 ولا في la lettre 2. نمروا l'adresse email، عندنا اشرف ناصري gmail.com. اما بالنسبه la deuxième lettre اللي هي amicale ما عندناش ال email. La signature في la lettre 1 وهي اشرف الناصري، في la deuxième lettre وهي اشرف. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas avant de quitter ma vidéo de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde.